قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أعزائي المشاهدين، يقول الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم: أقربكم مني مجلسا يوم القيامة أكثركم علي صلاة. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وبعد، أحبتي، فما زلنا في سلسلتنا المتواصلة معكم. نرحب بكم في مجلسنا هذا وسلسلتنا هذه، سلسلة نجوم الهدى. نتابع معكم سيرة الصحابة الكرام رضي الله عنهم وأرضاهم جميعا. وقد وصلنا إلى الحديث عن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، إنما دخل على سيدنا سعيد بن زيد وزوجه فاطمة بنت الخطاب أخت سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه، وحينما رأى الصحيفة بيدها، فبعد أن اغتسل وقرأ الصحيفة تأثر بكلام الله سبحانه وتعالى، خاصة حينما كانت السورة التي قرأها سورة طه. وتحدثنا أنها عظمت في صدره وفي نفسه، وتأثر منها وتزلزل في قلبه منها. وحينما بلغ قوله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى. حينما سمع هذه أو قرأ هذه الآيات الكريمة قال: ينبغي لمن يقول هذا أن لا يعبد معه غيره، دلوني على محمد صلى الله عليه وسلم. كان في المكان في بيت السيدة فاطمة بنت الخطاب رضي الله عنها في هذا الوقت مع سيدنا سعيد، كان هنالك سيدنا خباب موجود عندهم، لكنه اختبأ حينما عرف أن سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه دخل عليهم. فلما سمع قوله دلوني على محمد بعد تأثره بالقرآن ورغبته في الإسلام، خرج سيدنا خباب رضي الله عنه وأرضاه فقال لعمر: أبشر يا عمر، فإني أرجو أن تكون قد سبقت فيك دعوة رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين، حيث قال صلى الله عليه وسلم: اللهم أعز الإسلام بأحد هذين الرجلين إليك، أو برواية بأحب هذين الرجلين إليك، عمرو بن هشام أو عمر بن الخطاب. عمرو بن هشام هو أبو جهل، اسمه عمرو بن هشام. فكان دعاء النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم أعز الإسلام بأحب هذين الرجلين إليك، بأبي جهل عمرو بن هشام أو عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه. فقال: دلوني على مكان رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما عرفوا منه الصدق قالوا له: هو في أسفل الصفا. فأخذ سيدنا عمر سيفه وتوشحه، ثم عمد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه، ضرب عليهم الباب. فلما سمعوا صوته عرفوا أنه ابن الخطاب، وجلوا منه، وجل الصحابة رضي الله عنهم منه، ولم يجترئ أحد منهم أن يفتح الباب له، لما قد علموا من شدته وبغضه للنبي صلى الله عليه وسلم. فلما رأى حمزة سيدنا حمزة رضي الله عنه
هذا الخوف من الصحابة رضي الله عنهم قال لهم: ما لكم؟ قالوا: عمر بن الخطاب. قال عمر بن الخطاب: افتحوا له، فإن يرد الله به خيرا يسلم، وإن يرد غير ذلك يكن قتله علينا هينا. ففتحوا، فلما دخل أخذ سيدنا حمزة رضي الله عنه وأرضاه ورجل آخر بعضديه، يعني أمسكا بيده إلى خلفه وأدخلاه على رسول الله صلى الله عليه وسلم. فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أرسلوه، اتركوه. ونهض صلى الله عليه وسلم إلى سيدنا عمر رضي الله عنه، ثم أخذ بحجزته أو بحجزته، يعني بداية قميصه، وجذبها إليه، جمعه بين يديه جبذة شديدة، ثم قال له: ما جاء بك يا ابن الخطاب؟ والله ما أرى أن تنتهي حتى ينزل الله بك القارعة أو قارعة. فقال عمر رضي الله عنه وأرضاه حينما رأى ذلك من النبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، جئتك أؤمن بالله وبرسوله وبما جئت به من عند الله. هذه القبضة التي قبضها رسول الله صلى الله عليه وسلم كان لها تأثيرها في صدر سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، قسمت كل جبروت كان يتمتع به في الجاهلية. لم تعود على الجبروت وعلى المكانة وعلى العظمة في قومه، فإذا به يرى من يجبذه جبذة قوية تأخذه. وكيف إذا كانت يد رسول الله صلى الله عليه وسلم وما فيها من أسرار الله أعلم بها فقد أثرت في نفسه. فحينما سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول الصحابة رضي الله عنهم: كبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، فعرف أهل البيت من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن عمر قد أسلم، فتفرق أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم من مكانهم وقد عزوا في أنفسهم حينما أسلم عمر رضي الله عنه وأرضاه مع سيدنا حمزة من قبله، سيدنا حمزة بن عبد المطلب، وعرفوا أنهما سيمنعان يحرسان رسول الله صلى الله عليه وسلم وينتصران له أمام قريش. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. وبعد دخول سيدنا عمر رضي الله عنه في الإسلام كان في قلبه حرقة، حيث كان مخلصا في إسلامه وإيمانه، كان في قلبه حرقة بعد أن تأكد أنه على الحق في هذا الوقت. كانت الحرقة بسبب أنه ظلم الصحابة رضي الله عنهم في الجاهلية قبل أن يسلم، حينما كان أحد الذين يعذبون الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم، فكان هذا مؤثرا في نفسه. فجاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، ألسنا على الحق إن متنا وإن حيينا؟ فقال صلى الله عليه وسلم: بلى، والذي نفسي بيده إنكم على الحق إن متم وإن حييتم. قال: ففيما الاختفاء يا رسول الله؟ ففيما الاختفاء والذي بعثك بالحق لتخرجن، أي أخرج إلى مكة وأعلن الإسلام. وكان صلى الله عليه وسلم في هذا الوقت يرى أن الأوان قد آن فعلا للإعلان جهر بالدعوة الإسلامية، خاصة أنه قوي بعدد من الصحابة وعلى رأسهم عمر بن الخطاب رضي الله عنه وسيدنا حمزة أسد الله رضي الله عنهم جميعا. فقال: فأذن له صلى الله عليه وسلم أن يخرجوا، فخرج الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم في صفين، أحدهما صف سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، والثاني حمزة. دخلوا المسجد الحرام. نظرت قريش إلى عمر وحمزة فأصابهم كآبة لم تصبهم قط، لما رأوا أن المسلمين قد قووا وظهروا وأعلنوا وجاهروا، فعز بذلك الإسلام أمام قريش، وسماه صلى الله عليه وسلم في ذلك الوقت لسيدنا عمر الفاروق، لأنه في ذلك اليوم فرق الله تعالى به بين الحق والباطل رضي الله عنه وأرضاه. بعد ذلك كان هنالك موقف آخر له رضي الله عنه، أراد أن يضحي ويعاني مما عانى منه الصحابة رضي الله عنه، أن يتلقى شيئا من العذاب،
ودخل الإسلام على راحة ولم يعذب من قريش، فأراد أن ينال عذاب قريش مثل ما نال الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم. ماذا يفعل؟ أراد أن يفعل أو أراد أن يصنع مشكلة أو يصنع مشاجرة بينه وبين أحد قريش. إلى أين؟ مع من؟ أراد أن يذهب إلى واحد من زعماء قريش. من هو؟ خاله. من خاله؟ عمرو بن هشام أبو جهل نفسه يكون خاله. يقول: ذهبت إلى خال أبي جهل فقرعت عليه الباب فقال: من هذا؟ قلت: ابن الخطاب. فخرج إلي ففتح الباب فقلت: أعلمت أني أسلمت؟ قال: فعلت؟ قلت: نعم. قال: لا تفعل. قلت: بلى. قال: لا تفعل. ثم دخل الباب وأجاب الباب عليه، يعني أغلقه ورده عليه. قلت: ما هذا بشيء، ليس هذا قصدي، أنا أريد أن أتشاجر معه، هو لم يشاجرني، غضب وأغلق الباب وذهب، لكن أنا أريد مشاجرة معه. فذهبت إلى رجل من أشراف قريش، يروى في رواية أخرى قيل أنه أبو سفيان، ذهب إليه، قرأت الباب: من هذا؟ قلت: ابن الخطاب. فخرج إليه فقلت: أعلمت أنني أسلمت؟ قال: أو فعلت؟ قلت: بلى. قال: لا تفعل. ثم أغلق الباب. وفي رواية: تبا عليك لقد أفسدت علي سائر يومي، يعني قال له هذا في رواية أخرى، ودخل الباب وأغلق. فقال: ما هذا بشيء، ما هذا بغيتي. فذهبت فقال لي رجل: أتحب أن يعلم إسلامك الناس؟ قلت: نعم. قال: إذن اجلس في الحجر، إذا جلس الناس في الحجر اذهب واجلس مع رجل يسمى جميل بن معمر الجمحي. هذا الرجل مشهور أنه لا يكتم سرا. يقول سيدنا عمر رضي الله عنه: فجلست إلى جانبه. في رواية: فقلت له: إذا أسررت لك سرا تكتمه عني؟ قال: لا تقلق، خلاص قل ما شئت يا عمر، سرك في بير كما يقال في وقتنا هذا. فقال: أعلمت إنني أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لقد أسلمت. يقول سيدنا عمر: فما جلس الناس في الحجر فعلت ذلك، فقام فنادى بأعلى صوته مباشرة: إن ابن الخطاب قد صبئ، إن ابن الخطاب قد صبئ. وثار إلي الناس يضربونني وأضربهم. في رواية: كنت أكذبه فأقول خسئت وإنما أسلمت، ما صبئت ولكنني أسلمت. يروي رواية أخرى سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما فقال: يا جميل، قال سيدنا عمر للرجل جميل: إني قد أسلمت، فوالله ما رد علي كلمة، يقول سيدنا عمر: فوالله ما رد علي كلمة، ما أجابني، حتى قام يجر رداءه، وتبعه سيدنا عمر رضي الله عنه. يقول سيدنا عبد الله بن عمر: وتبعت أبي حتى قام في باب المسجد صرخ بأعلى صوته: يا معشر قريش، ألا إن عمر بن الخطاب قد صبئ. وسيدنا عمر يقول من خلفه: كذب ولكنني أسلمت وشهدت أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله عنه: فثار إليه الناس حينما سمعوا ذلك، فوثب عمر على عتبة بن ربيعة فبرك عليه وجعل يضربه ويضربه، وأدخل أصبعيه في عينيه، وجعل عتبة يصيح، فتنحى الناس عنه، ابتعدوا عن سيدنا عمر. لما رأوه جعل عتبة بن ربيعة تحته وأصبعيه في عينيه يهددهم كي يبتعد الناس عنه، فابتعد الناس عن سيدنا عمر. فقام عمر فجعل لا يدنو منه أحد إلا أخذ شريفا من دنا منه، حتى أحجم الناس عنه وابتعدوا، واتبع المجالس التي كان يجلسها بالكفر، فأظهر فيها الإيمان، وما زال يقاتلهم حتى غربت الشمس. حين ذاك تعب سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه،
وجلسوا ثم قاموا فجاءوا على رأسه، فلما وقفوا فوق رأسه وهو قد تعب من شدة العراك والقتال فقال افعلوا ما بدا لكم، فوالله لو كنا 300 رجل لتركتموها لنا أو تركناها لكم، يعني نبقى نقاتلكم ولو كنا 300 رجل فقط. يقول سيدنا عبد الله بن عمر فبينما هم كذلك إذ جاء رجل عليه حلة حرير وقميص موشع فقال ما بالكم؟ قالوا ابن الخطاب قد صبع. قال فمهن، يعني ما المشكلة؟ امرؤ اختار دينا لنفسه، يعني لماذا تضربونه؟ رجل اختار أن يختار دينا غير دينه، ما المشكلة عندكم؟ أتظنون أن بني عدي، عشيرة سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه، أتظنون أن بني عدي يسلمون إليكم صاحبكم؟ قال يقول عبد الله بن عمر فكأنما كان ثوبا انكشف عنه، يعني كأنهم لم نسوا هذه المسألة، إذا قتلوه إذا ظلوا يضربونه حتى يموت بني عدي لن يسكتوا، ستكون الثائرة على قريش. فقلت له بالمدينة، يقول سيدنا عبد الله بن عمر قلت لأبي يا أبتي من الرجل الذي رد عنك القوم ذلك اليوم؟ فقال يا بني ذاك العاص بن وائل السهمي هو الذي رد عني. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. كان إسلام سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه له منفعة كبيرة وأثر بالغ في الدعوة الإسلامية في بدايتها. يحدثنا بذلك سيدنا عبد الله بن مسعود رضي الله عنه وأرضاه يقول ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر، ولقد رأيتنا وما نستطيع أن نطوف بالبيت ونصلي حتى أسلم عمر، فلما أسلم قاتلهم حتى تركونا فصلينا وطفنا. وقال أيضا سيدنا عبد الله بن مسعود كان إسلام عمر فتحا، وكانت هجرته نصرا، وكانت إمارته رحمة، لقد رأيتنا وما نستطيع أن نصلي ونطوف بالبيت حتى أسلم عمر، فلما أسلم قاتلناهم حتى تركونا نصلي. ويقول أيضا سيدنا صهيب ابن سنان رضي الله عنه لما أسلم عمر بن الخطاب رضي الله عنه ظهر الإسلام ودعي إليه علانية، وجلسنا حول البيت حلقا وطفنا بالبيت وانتصفنا ممن غلظ علينا ورددنا عليه. كان هذا كلام سيدنا صهيب بن سنان. صدق من قال في حق سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه حينما أنشد شاعر يمدحه فقال أعني به الفاروق فرق عنوة بالسيف بين الكفر والإيمان، هو أظهر الإسلام بعد خفائه ومحى الظلام وباح بالكتمان. طبعا كان إسلام سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه في ذي الحجة من السنة 6 من النبوة، وهو ابن 27 سنة، وكان إسلامه بعد إسلام سيدنا حمزة رضي الله عنه وأرضاه ب3 أيام، فكانت الفرحة فرحتان، فرحة إسلام سيدنا حمزة وإسلام سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه حينما أعز الله تعالى جل في علاه الإسلام والدعوة بهذين الرجلين الكريمين. وأما بالنسبة لهجرته فكيف هاجر؟ أبى رضي الله عنه وأرضاه إلا أن تكون هجرته درسا لقريش. يحدثنا سيدنا ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه فيقول قال لي علي بن أبي طالب رضي الله عنه ما علمت أن أحدا من المهاجرين هاجر إلا متخفيا إلا عمر بن الخطاب، فإنه لما هم بالهجرة تقلد سيفه وتنكب قوسه وانتضى في يده سهمه واختصر عترته ومضى قبل الكعبة، والملأ من قريش بفنائها، فطاف 7 متمكنا ثم أتم المقام فصلى متمكنا ثم وقف على الحلق واحدة حلق التي كانوا يجلسون فيها قريش حلقا حول البيت،
فطاف على الحلق فقال لهم وهو بلسان العزة، فقال لهم: شاهت الوجوه، لا يرغم الله إلا هذه الأنوف أو هذه المعاطس. من أراد أن تثكله أمه وييتم ولده أو يرمل زوجه فليلقني وراء هذا الوادي. يقول سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه: فما تبعه أحد إلا قوم من المستضعفين علمهم وأرشدهم ومضى لوجهه، يعني علمهم طريق الهجرة أو هاجروا معه، في رواية هاجروا معه. كانت هذه هجرته، الوحيد الذي هاجر علانية، لقن قريش بها درسا، أظهر عزته بإيمانه، فهاجر في سبيل الله علانية أمام قريش، رغم أن الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم كانوا، وحتى رسول الله صلى الله عليه وسلم هاجر سرا، لكن هذا لا يعني أنه خالف سنة الحبيب صلى الله عليه وسلم، وإنما هذا درس وهذا درس. والحبيب صلى الله عليه وسلم إنما جاء مشرعا، فأراد صلوات ربي وسلامه عليه أن يكون قدوة لكل الناس، ليس فقط لعمر، لأن شخصية عمر كانت قوية وله مكانة في قريش تخافه كل قريش، ولكن بقية الصحابة المستضعفين لا يستطيعون أن يظهروا مثل ما ظهر عمر بن الخطاب رضي الله عنه. فكان الحبيب صلى الله عليه وسلم معلما لأمته صلوات ربي وسلامه عليه، فهاجر سرا صلى الله عليه وسلم. في قصة أخرى من مواقف الهجرة التي حدثت مع عمر بن الخطاب، كان في هجرته أراد أن يهاجر مع هشام، وكان معه عياش ابن أبي ربيعة وهشام. لما أراد سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه الهجرة، هاجر مع اثنين قد اتفق معهما، عياش بن أبي ربيعة وهشام بن العاص، فاتفقوا على أن يهاجروا سوية، فمن حبسه عذر مضى باقي صاحبه. لما هاجروا كان قد حبس هشام ابن العاص بعد أن هاجر، وعياش بن أبي ربيعة قد ذهب مع سيدنا عمر، لكن خرج أبو جهل ابن هشام والحارث ابن هشام، وهما أقرباء عياش، هما ابن عمهما وفي نفس الوقت أخوهما من أمهما، خرجا يلحقان عياش إلى المدينة بعد أن خرج مع سيدنا عمر ووصلوا المدينة المنورة. قدما المدينة ورسول الله صلى الله عليه وسلم ما زال في مكة، فكلماه، أرادوا أن يفتنوه ليعود إلى قريش، يعود من هجرته، فقال له: إن أمك نذرت أن لا يمس رأسها مشط حتى تراك، ولا تستظل من ظل شمس أو لا تستظل من شمس حتى تراك. وكان من عادة عياش أنه يعشق أمه، يحبها حبا شديدا ولا يكسر لها خاطر، ويحاول دائما مرضاتها. أرادوا أن يفتنوه ليعود إلى مكة ويرجع من هجرته. فلما سمع ذلك سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه شعر وأحس أن عياش قد رق لهما أو رق لكلامهما عن أمه. يقول سيدنا عمر: فقلت له: عياش، إنه والله إن يريد قومك إلا أن يفتنوك عن دينك، فاحذرهم، والله لو قد آذى أمك القمل لم تشطت، ولو قد اشتد عليها حر مكة لاستظلت. فلما سمع ذلك عياش كان خوفه على أمه أبلغ من كلام سيدنا عمر، فقال: أبر بقسم أمي، ولي هناك مال آخذه وآتي. سيدنا عمر في قلب الحرقة خائف على أن يرتد عياش عن دين الإسلام، يفتنوه حينما يوعدوه. فيقول سيدنا عمر: فقلت له: والله إنك تعلم أني لمن أكثر قريش مالا،
فلك نصف مالي ولا تذهب معهما. أنت تقول بشأن مالك أنا أعطيك نصف مالي وأنا من أغنى أغنياء قريش وأنت تعرف ذلك، لا تذهب معهما. يقول فأبى علي إلا أن يخرج معهما. فلما أبى، يقول سيدنا عمر فلما أبى إلا ذلك قلت له أما إذ قد فعلت ما فعلت فخذ ناقتي هذه فإنها ناقة نجيبة ذلول فالزم ظهرها فإن رابك من القوم ريب فانج عليها. فخرج عليها معهما. سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه حينما رأى أنه أبى إلا أن يخرج معهما ليعود إلى مكة أراد أن يعطيه شيئا يذكره به فأعطاه ناقته، أولا لكي يتذكر بها سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه ويتذكر الإيمان الذي اشترك معه فيه فلا يرتد عن الإسلام، أراد أن يذكره به كي لا ينساه. ثانيا حتى يبقى على ظهرها، قال فالزم ظهرها لكي إذا نزل لا يغدر به أصحابه أبو جهل وأيضا الحارث بن هشام، فقالوا إلزم ظهرها فإن رابك ريب عد إلينا مباشرة. فذهبوا. يقول فأبى إلا أن يذهب معهما حتى إذا كانوا ببعض الطريق قال له أبو جهل يا ابن أخي والله لقد استغلظت بعيري هذه أفلا تعقبني على ناقتك هذه. كان يركب بعيرا فقال له، وعياش كان يركب على الناقة فقال له أما تعيرني ناقتك؟ البعير الذي أنا عليه غليظ وقد ألم ظهري أتعبني جلوسه ليس مريحا، تعال اجلس مكاني وأنا أجلس مكانك، هل فعلت ذلك؟ فقال عياش بلى، وقد يعني عرف منه ظن منه صدقا ليس لأمر ثاني لم يعرف مأربه من ذاك. قال فأناخ وأناخ أبو جهل ليتحول إليها، فلما استووا بالأرض لما نزلوا على الأرض عن الناقة وعن البعير عادوا عليه مباشرة فأوثقاه، هجموا على سيدنا عياش وأوثقاه حتى دخلا به مكة، ثم أخذوه وفتنوه فافتتن وترك. فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه فلما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينة أنزل الله تعالى فيهم وفي قولنا وقولهم لأنفسهم قرآنا، قوله سبحانه وتعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. يقول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه فلما علمتها كتبتها بيدي في صحيفة وبعثت إليها إلى هشام بن العاص
فقال هشام، طبعا أرسل بها إلى عياش وإلى هشام بن العاص كي يستشعروا أنها نزلت في حقهم ويرجعوا إلى الإسلام ويرجعوا إلى المدينة. قال فكتبت إلى هشام بن العاص فقال هشام، يقول سيدنا هشام: فلما أتتني جعلت أقرأها بذي طوى، يعني أتقلب أصعد بها فيه وأصوب ولا أفهمها، حتى قلت اللهم فهمنيها. قال فألقى الله في قلبي أنها أنزلت فينا وفيما كنا نقول في أنفسنا ويقال فينا. يقول فرجعت إلى بعيري فجلست عليه فلحقت برسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة، وعاد وقبل إسلامه وصح إسلامه رضي الله عنه وأرضاه. من المواقف التي عرف بها سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه موافقاته للقرآن الكريم، حيث كان رضي الله عنه وأرضاه من أكثر الصحابة الذين يمتلكون الفقه والوعي والحكمة، فجاء القرآن الكريم موافقا له في أشياء كثيرة. يروي سيدنا عمر فيقول: وافقت الله سبحانه وتعالى في 3، وفي رواية وافقت ربي في 3. قلت يا رسول الله، الأولى قلت يا رسول الله لو اتخذت من مقام إبراهيم مصلى، فأنزل الله سبحانه وتعالى ذلك. وقلت يا رسول الله يدخل عليك البر والفاجر، فلو أمرت أمهات المؤمنين بالحجاب، فأنزل الله تعالى آية الحجاب. وبلغني معاتبة النبي صلى الله عليه وسلم بعض أزواجه، فدخلت عليهن قلت إن انتهيتن أو ليبدلن الله تعالى رسوله خيرا منكن، حتى أتيت إحدى نسائه قالت يا عمر أما في رسول الله صلى الله عليه وسلم ما يعظ نساءه حتى تعظهن أنت؟ فأنزل الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم قوله موافقا لكلام سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وأرضاه: عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. فكان هذا مما وافق به سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه. هذه الآية وافقت كلام سيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه. بهذا أحبتي نكون قد وصلنا إلى نهاية حلقتنا لهذا اليوم. هل هنالك من مزيد من موافقات للقرآن جاءت لسيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه بعد هذه الأحداث ال3؟ نعم، بقيت هنالك موافقات كثيرة جاءت تأييدا لكلام سيدنا عمر الخطاب رضي الله عنه وأرضاه فيما أشار من أمور نعلمها بإذن الله سبحانه وتعالى في حلقتنا القادمة بعون الله تعالى وتوفيقه. في الختام أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأسأله جل في علاه أن يرزقنا حسن الاستماع وحسن الاتباع لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين ارزقنا حسن الاتباع لهم، واحشرنا معهم يوم القيامة تحت لواء سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم، واجزي عنا مجالسنا ومن أقام على مجالسنا شيخنا الشيخ محمد إلياس رضي الله عنه وحفظه الله تعالى كل الخير. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سنة ألقى بها